حبايبي عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله باذن الله هنعمل مع بعض كريم جانتيه بطريقه سهله جدا وبطريقه بسيطه. التورت اللي احنا بنجيبها ب 70 جنيه و 80 جنيه التورتايه وتكونوا متخيلين عليها ان هي كريم جانتيه، ده مش كريم جانتيه خالص، لان كريم الجانتيه اصلا هو غالي. فاحنا النهارده ان شاء الله باذن الله هنعمله مع بعض بطريقه بسيطه جدا. انا معايا صفارين من البيض، ومعايا كوبايه سكر بودر، تمام، ومعايا الفانيليا، ورقتين من الفانيليا. فاحنا هنحطهم ومعايا المضرب بتاعي وهنشتغل بيهم مع بعض. بس معايا ضيفه الاول عايزه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين. معايا مروه. انا مروه، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. النهارده هنعمل بقى ايه؟ كريم الشانتيه باسهل الطرق وبارخص حاجه عندكم. انا هنا ضفت الفانيليا، تمام، ومعايا صفار البيض زي ما انتم شايفين كده معايا، ومعايا كوبايه سكر بودر، وهنسمي كده بسم الله الرحمن الرحيم. طنط عملت خلاص الكريم شانتيه، عملناه بصفاء ببياض بيضتين. طعمه حلو جدا، ولا هتحسي بزفاره ولا باي حاجه. يا ريت تجربوها وكده، مش هتكلفكم كتير في اي حاجه، بالعكس طعمها جميل جدا وهتنفعكم في تزيين التورت ومش تبقى حاجه مكلفه. شفت يا مروه؟ ايه رايك بقى؟ طعمها حلو قوي يا طنط. تسلم ايدك. تسلمي يا قلبي، ما تفهمش منك. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناه.